دونك لي كود دو ستوكاج بروميير كو هو لو كود دو باساسيون و دو لونسمون. في لو كود دو باساسيون و دو لونسمون عندنا جوج لي كو. لو كود الاولاني هو لو كود دو باساسيون ديال كوموند. دونك بروميير كا باساسيون ديال كوموند، اشنا هي المصاريف اللي كتصرفهم الشركه الا بغات دوز واحد لا كوموند. اول حاجه هي لا بريباراسيون دو لا كوموند، كتبريباري لا كوموند ديال شحال ديال السلعه خاصها تشري، وهنا كنشوفوا المغازينيه ولا المغازي شحال خاصنا فيها. من بعد كنقادو البون دو كوموند كنكتبوه ولا كنعمروه. من بعد ملي كتجي لينا السلعه على الاقل كيكون الناس اللي غيهبطوها لي ريسيبسيون، لا الناس اللي كيديروا لا ريسيبسيون والناس اللي كيكونطرول ديك السلعه اللي جات. ومن بعد كيكون عندنا لي ميسيون الا بغينا نقادو شي فاكتوره ولا شي بون، وفي نفس الوقت الا بغينا نخلصوا الفاكتوره. اذا لو كود دو باساسيون هي جميع المصاريف اللي كتصرف من الشركه باش دوز واحد لا كوموند لو باسي واحد لا كوموند. دونك هنا في لا بليبار دي كا جميع الشركات راه كيديروها لا شركات كوميرسيال ولا شركات اللي كيديروا ترانسفورماسيون ولا كيديروا الاندستري. دوزيام كا هو لو كو دو لونسمون او فابريكاسيون، باش لونسيو حنا واحد لا فابريكاسيون اشنو هما المصاريف اللي كنصرفوها. اول حاجه لا بريباراسيون دو لونسمون، الا بغينا غير نقادو ولا بغينا نلونسي واحد الانتاج على الاقل كنبريباري ولا كنخلقوا الظروف المواتيه باش نلونسيو داك اللونسمون. من بعد ليديسيون دو لوردر دو فابريكاسيون، اذا على الاقل داك المسؤول كيعطينا واحد الامر ولا هو اللي كيعطينا امر باش نبداو في الانتاج. لا ليست ولا البروغرام اللي خاصنا نتبعو، اشنا هما لي زيتاب ديال البرودكسيون اللي خاصنا نتبعو. في نفس الوقت لو طون دو ريغلاج ديال لي ماشين، الا عندنا شي مكان تبغي تريغلاو راه كنريغليوهم. في نفس الوقت الا بغينا نبدلو شي مونتاج نمونطيو مثلا واحد لوتي على اوتي اخر، حتى هي مصاريف كنصرفوها. لابرونتيساج دو بيرسونيل، يعني على الاقل واحد التكوين لدوك الخدامه اللي بيخدموا بهذوك لي ماشين اللي بغيو لونسينا لا فابريكاسيون. في حاله مثلا بدينا لونسينا ولا بدينا كنجربوا في الانتاج كيوقع لنا لي غوبي ولا لي ديشي، هذوك لي ديشي حتى هما راه هما مصاريف اللي كيدخلوا لينا في المصاريف ديال لونسي واحد لا فابريكاسيون. دونك يعني لو كود دو باساسيون و الكود دو بوسيسيون هما مصاريف اللي كنصرفوهم قبل ما نبداو في الانتاج الفعلي لواحد المنتوج. اذا هاد المصاريف هادو اما كنخدموهم بشركه مفرقه كدي شارج مفرقين سيباري، ولا عندنا واحد لا فورمول جينيرال كنخدموا بها هي كود لونسمون. وملي كنقولوا كود لونسمون يعني داخلين فيها جوج، الكود دو باساسيون والكود لونسمون فابريكاسيون. كتساوي هي لا دوموند انويل مقسومه على لا كونتيتي ابروفيزيون ولا الكميه اللي شرينا مضروبه في لو كو يونيتير دو لونسمون، شحال كينصرفوا في كل واحد اليونيتي الى لونسيناها ولا باسينا واحد لا كوموند. اذا لو كود لونسمون اون فابريكاسيون ولا لو كود دو باساسيون بشكل عام هذا هو لا فورمول باش كيتحسب. دونك دي هي لا دوموند انويل ديال لارتيكل، كيلون هي لا كونتيتي ابروفيزيوني، ومن بعد كيكون عندنا لو كو يونيتير ديال واحد لا كوموند. دونك عندنا واحد البتي اكزرسيس. دونك ايفاليو لو كو موين دو لونسمون اون فابريكاسيون ا بارتير دي دوني سويفون كونسيرنون لو كو انويل. دونك عندنا لا دوموند انويل كتساوي 240000 كيلوغرام، هذه لا دوموند انويل. عندنا 24 كوموند باغون، يعني كنطلبوا 24 مره كنطلبوا السلعه، ولو كو يونيتير دو لونسمون كيساوي 25 درهم. دونك عندنا دي دوني هنا غنحسبوا على الاقل كما تنقولوا لو كود لونسمون شحال كيساوي. دونك اول حاجه نحسبوا لا كونتيتي ابروفيزيوني لان هنا عطانا 240000 في العام، وعندنا 24 كوموند. دونك الا بغينا نعرفوا واحد لا كوموند شحال تقدينا فيها ديال السلعه هي لا كونتيتي ابروفيزيوني، كناخذوا لا دوموند انويل وكنقسموا على لو نومبر دو كوموند، شحال من كوموند ضربنا في العام ولا طلبنا في العام هي 24. دونك 240000 الا قسمنا على 24 تعطينا 10000. اذا كل كوموند كناخذوا فيها 10000. دونك دابا كنطبقوا لا فورمول لو كود لونسمون كيساوي لا دوموند انويل هو 240000 مقسومه على كونتيتي ابروفيزيوني 10000 مضروبه في لو كود دو لونسمون لو كو يونيتير دو لونسمون. اذا كتساوي 600 درهم. كوموند لا واحد لونسي واحد لا فابريكاسيون راه كنصرف فيها تقريبا 600 درهم. دونك هذا لو كو الاولاني هو اللي من بين لو كو اللي كتصرفهم الشركه. دونك الدوزيام كو هو لو كو دو بوسيسيون. لو بوسيسيون هو الامتلاك. هذا لو كو دو بوسيسيون ولا ديال الامتلاك دونك إلي كونتيان لونسومبل دي كو إيسو دو مانتيان دان ارتيكل اون ستوك، يعني جميع المصاريف اللي عندها باش تاخذوا عندها. سيكو اوغمونت بروبورسيونيلمون افيك لو كومونداسيون دو ستوك. قد ما كيكون ستوك كثير قد ما هذا لو كو كيكون مرتفع. وهذا لو كو دو بوسيسيون فيه ثلاثه د الانواع ديال لي كو، كاين لو كو دي موبيليزاسيون والكو دونتروبوزاج والكو دو ديبريسياسيون. لو كو دي موبيليزاسيون في التعريف ديالو إلي اسيميلي aux intérêts du crédit bancaire à la perte des intérêts du capital équivalent investi. بطريقه اخرى ان لو كو دي موبيليزاسيون ملي انا كنشري السلعه وكنستوكيها، لو انني فلوس ديال السلعه استثمرتهم في البنكه غادي ناخذ دي زانتيري.
اذا هذوك الفوائد اللي انا خسرت راه كيتعتبروا لي دي شارج، كيتعتبروا لي مصاريف. القيمه ديالو مثلا مليون، كيقول لك هذاك مليون واش حسن تشري به السلعه وتستوكيها في انتظار تبيعها ولا تنتجها، ولا هذاك مليون تمشي تستثمر في البنكه يعطيك فوائد. دونك حنا الا شرينا به السلعه وستوكيناها، اذا حنا كنخسروا دوك الفوائد. اذا دوك الفوائد راه كيتعتبروا ان كو دي موبيليزاسيون ديال داك الكابيتال اللي درنا ولا داك المبلغ ديال الستوك. اذا هذا سي ان كو دي موبيليزاسيون، كيتعطى لكم ستوك وكيتعطى لكم لوطو دانتيغي ديال المارشي فينانسيير ولا السوق المالي. من بعد كيكون عندنا لو كود الثاني هو لو كود دونتروبوزاج. Le coût d'entreposage il est constitué par le coût du matériel de manutention, le coût d'amortissement ou de location de l'entrepôt, le coût de personnel, etc. إذا le coût d'entreposage هو جميع المصاريف اللي كتروم الشركة في الماتيريال دو مانيتونسيون. مانيتونسيون هو دوك الماتيريال اللي كنخدموا به داخل الشركة، بحال الشريوات، بحال الكلاك، بحال يعني أي حاجة كتعلق كنهزو السلعة. قبلها كان كيهزو السلعة على الكتاف وعلى كذا، دابا حاليا كاين الشاري وكاين الكلاك، كاين مجموعة من الآلات اللي كيخدموا بها. إذا هذا مصاريف داخل ديال المكازا اللي كنستعملوا الماتيريال باش نهزو هذاك الستوك من بلاصة لبلاصة. وعندنا لو كو دامورتيسمون و دو لوكاسيون دونتروبو. لو كو دامورتيسمون يعني التكلفة ديال لامورتيسمون ديال الماتيريال ولا ديال لونتروبو ولا ديال المكازا بشكل عام. لو كو دو بيرسونيل ديال المكازا، الناس اللي خدامين في المكازا. لي فري جينيرو كونسيرون المكازا، وجميع المصاريف بشكل عام اللي كتصرف فيها على حساب المكازا، بحال لاسيرونس ديالها، بحال الضو، بحال لونتروتيان، بحال لا ريباراسيون. اذا اي مصاريف كنصرفوها في المكازا راه كيدخل في لو كو دونتروبوزاج. والتروازيام كو هو لو كو دو ديبريسياسيون. ديبريسياسيون il est constitué des risques de stockage، يعني السبب ديالها هو الاخطار ديال الستوكاج، بحال l'obsolescence، لو شونجمون دي موديل، تكنولوجي، لا ديتيريورسيون دي زارتيكل. اذا لو كو دو ديبريسياسيون هي جميع المصاريف اللي كنصرفوهم ولكن بسبب هذاك الستوك، اخطار اللي كتخص داك الستوك، بحال مثلا l'obsolescence التقادم، ولا مثلا واحد الموديل تشونجا، الا تشونجا موديل مثلا الموديل القديم كيطيح الثمن ديالو، ولا مثلا لا ديتيريورسيون دي زارتيكل لانه لي زارتيكل كيخسروا. اذا بشكل عام لو كود دو بوسيسيون المصاريف ديال الامتلاك ديال اي منتوج ديال اي سلعه على الاقل كنصرفوا فيها ثلاث الانواع. لو كود دي موبيليزاسيون يعني الفائده، لو كود دونتروبوز المصاريف ديال المكازا بشكل عام، وديبريسياسيون يعني السلعه الا فقدت القيمه ديالها اما بالتقادم ولا خسرات ولا ولا كذا. دونك بشكل عام العلاقه ديال لو كو دو بوسيسيون بشكل عام هي كي سور 2 ولا كيلون سور 2، وهذه هي لا فورميل، هذا هو لو ستوك موين في لو كو يونيتير دو بوسيسيون في لوتو دو بوسيسيون. هاد لوتو دو بوسيسيون في لا بليبار دي كا ما تقريبا كيكون فاريابل كما تيقولوا ما كيفوتش 20% من لا فالور ديال ستوك. ولكن لو كو يونيتير دو بوسيسيون راه كيكون حتى هو يعني كيشكل تقريبا بين 20% حتى 40%. نتوما ليسونسيال هو تاخذوا هاد لا فورمول تعقلوا عليها. دونك لو كو دو بوسيسيون كيساوي لا كونتيتي على جوج، ولا لو ستوك موين كما تنقولوا ستوك موين هو كو سور 2 فوا لو كو يونيتير دو بوسيسيون فوا لوتو دو بوسيسيون. دونك هنا كيو لا كونتيتي بروفيزيوني، لو كو يونيتير دو بوسيسيون، لوتو دو بوسيسيون. وهنا عطاونا نوتي بيان ان هاد لوتو دو بوسيسيون هاد تي بي راه اون فالور ديال تقريبا 20%، كيشكل 20% من القيمه ديال الستوك. دونك نديرو واحد اكزومبل ولا واحد اكزرسيس. اون انتربريز بوسيد ان ستوك انيول دو 2 مليون درهم، عندها 2 مليون ديال الدرهم ديال الستوك ديال السلعه. دونك الي استيمي لو كو دي موبيليزاسيون دو كابيتال ا 11%. دونك لو كو دي موبيليزاسيون 11%، دونتروبوزاج 4% وديبريسياسيون 5%. كالكولي لوتو دو بوسيسيون ولو كو انيول دو بوسيسيون. لوتو دو بوسيسيون هو مجموع ديال هاد لي توب 3، يعني 11 زائد 4 زائد 5، اذا كنلقاو تقريبا 20%. هو ما دوك هو فاريال بين 20%. لو كو انيول دو بوسيسيون هو 2 مليون القيمه ديال الستوك مضروبه في لوتو دو بوسيسيون كنلقاو 400,000. اذا هذا تمرين ولا واحد ليكزومبل اللي كنخدموا به لو كو دو بوسيسيون. عقلوا عن ان لو كو دو بوسيسيون كيساوي لا كونتيتي على جوج مضروبه في لوتو دو بوسيسيون مضروبه في لو كو دو بوسيسيون. والكو دو باساسيون ولا دو لونسمون او فابريكاسيون كيساوي لا دوموند انيوال على لا كونتيتي ابروفيزيوني في لو كو يونيتير دو بوسيسيون. نو لو كو يونيتير دو باساسيون باردون.